السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه يوتيوب مع سهام البناوي. النهاردة هنعمل جوانتي زي ما احنا شايفين، جميل جدا وبسيط وسهل. الجوانتي اللي احنا عملناه النهاردة هو المقاس 2 اكس لارج، ووضحنا باقي المقاسات في الفيديو، ونتابع مع بعض الخطوات والأدوات. أنا استخدمت خيط إليزا بيركم كلاسيك زي ما احنا شايفين، معاه إبرة رقم 3.5 استخدمتها لجسم الجوانتي، وإبرة رقم 3 استخدمتها في غرزة الإسورة. طبعا أنا استخدمت إبر صغيرة علشان الغرزة تطلع ضيقة معايا، فلو انت عايزة تشتغلي بأدوات مختلفة نراعي المقاسات. ولأول مرة تشوف أعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الأحمر اللي تحت الفيديو، وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد. أول حاجة هنعمل سلسلة البداية. أنا هشتغل بإبر رقم 3، هرتفع 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وهرتفع سلسلة واخد في الغرزة رقم 10 نص عمود، في كل سلسلة نص عمود، يبقى في نهاية السطر عندي 10 نص عمود. بالشكل ده. وصلت لنهاية السطر وعديت الغرز بتاعتي 10 نص عمود، هرتفع سلسلة والف الشغل واشتغل في الحلقة. عندي هنا اول غرزة هشتغل تحت الحلقتين في اول غرزة، بعد كده هشتغل في الحلقة الخلفية نص عمود في الحلقة الخلفية. وصلت لاخر غرزتين، الغرزة اللي قبل الاخيرة في الحلقة الخلفية والغرزة الأخيرة تحت الحلقتين. برتفع سلسلة والف الشغل واكرر. أول غرزة بشتغل تحت الحلقتين، بعد كده بشتغل في الحلقة الخلفية. وصلت لآخر غرزتين، في الغرزة اللي قبل الأخيرة بشتغل في الحلقة الخلفية، وفي الغرزة الأخيرة بشتغل تحت الحلقتين، واكرر السطور لحد ما اوصل للمقاس المناسب. زي ما احنا شايفين كده احنا عملنا 20 سطر، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20، طبعا على حسب قفلة اليد. بالشكل انت بتقيسيها بالطريقة دي. احنا كده عملنا 20 سطر لمقاس 2 اكس ويلبس 3 اكس. لو انت هتعمليه للارج واكس لارج يبقى هننزل سطر، هنعمل 19 سطر. مقاس سمول وميديوم هننزل سطر يبقى هنعمل 18 سطر، او على حسب حجم الكف، على حسب حجم كف الايد. وممكن كمان تشتغلي غرزة الحشو بدل غرزة النص عمود، ده يرجع لك وده يرجع لك. وكمان طول السلاسل في ايديكي، يعني انا حجم عندي السلاسل طولها حوالي 6 سنتي، انت عايزة تطولي عن كده طبعا ده بيرجع لك. هاجي هنا من اول غرزة واسحب الخيط بالشكل ده، واروح على الغرزة اللي بعدها مع الغرزة التانية واسحب منزلقة، الغرزة التالتة مع اللي قصادها واسحب منزلقة، الغرزة اللي بعدها مع اللي قصادها واسحب منزلقة لنهاية السطر.
وصلت عند اخر غرزة مع اخر غرزة في اللي قصادها، واسحب منزلقة وابدل الابرة. هقلب الشغل بالطريقة دي، وارتفع سلسلة، وفي نفس المكان انا عندي هنا غرزة النص عمود هشتغل 2 حشو، 1 2 فوق كل غرزة نص عمود زي ما احنا شايفين كده هشتغل 2 حشو لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر ومش هشتغل منزلقة، هشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة. هحط هنا الماركر فوق اول غرزة، واحدد الناحية التانية ماركر عشان التزايد. فهشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة لنهاية السطر، غرزة حشو فوق كل غرزة. وصلت لنهاية السطر، وقلنا ان احنا مش هنشتغل منزلقة، احنا هنشتغل داير ما يدور، غرزة حشو فوق كل غرزة. هنشتغل غرزة حشو لحد ما نوصل عند الماركر. وصلت عند الماركر وهشتغل 3 غرزة حشو في نفس المكان، 1 2 3، وهحط الماركر في الغرزة اللي في النص واشتغل غرزة حشو لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر وهشتغل حشو واحط الماركر ده كده بداية السطر. بعد كده هنشتغل السطر ده كله غرزة حشو فوق كل غرزة، غرزة حشو فوق كل غرزة. وصلت عند التزايد نفس الكلام، هنشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة. الغرزة اللي كان فيها الماركر حطينا فيها الماركر. احنا كده بنشتغل السطر ده غرزة فوق كل غرزة لنهاية السطر. انا كده خلصت السطر ووصلت عند الماركر اللي هو فيه التزايد. السطر ده هيبقى فيه تزايد، هيبقى غرزة التانية التالتة. عندي هنا الغرزة اللي في النص هحط الماركر. يبقى انا بشتغل سطر تزايد وسطر من غير تزايد، سطر تزايد وسطر من غير تزايد. بعد كده بشتغل غرزة فوق كل غرزة لنهاية السطر. انا عندي الماركر الاصفر هو اللي فيه التزايد، عندي الماركر الاحمر اللي هو عند بداية السطر ونهايته. وصلت عند الماركر الاصفر اللي هو فيه تزايد، انا عندي السطر اللي قبله كان فيه تزايد، فالسطر ده هنشتغل من غير تزايد، غرزة فوق كل غرزة. احط الماركر في الغرزة اللي كان فيها الماركر. بنشتغل حشو فوق كل غرزة لنهاية السطر. انا كده وصلت للمقاس المناسب زي ما احنا شايفين كده، وصلت للمقاس المناسب. انا كده حددت مكان للصباع الكبير، حددت هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 غرزة حشو. طب انا حددت 14 غرزة لمقاس 2 اكس. انت بتحددي غرز على حسب حجم الصباع نفسه، انت بتشتغلي بالطريقة دي وبتحددي عدد الغرز على حجم الصباع نفسه.
فكل ما نقل مقاس بنقل من غرزة لغرزتين على حسب حجم الصباع زي ما قلتلك. احنا دلوقتي هنشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة لحد ما نوصل عند الماركر. انا كده وصلت عند الماركر زي ما احنا شايفين كده. هشتغل سلسلة واروح للناحية التانية الغرزة اللي بعد الماركر. انا هنا اشتغلت لحد الغرزة اللي قبل الماركر، وهنا هشتغل في الغرزة اللي بعد الماركر. انا كده بحدد مكان للكف نفسه. بعد كده هشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة. السلسلة دي طبعا متغيرة، يعني ممكن على حسب حجم الايد ممكن تزودي غرزتين او 3 على حسب حجم الكف. بعد كده تشتغلي غرزة فوق كل غرزة. وصلت عند السلسلة وهشتغل برضو غرزة حشو فوق كل غرزة. بشتغل غرزة حشو. بعد كده بكرر الادوار لحد ما توصلي للطول اللي انتي محتاجاه. زي ما احنا شايفين كده انا ارتفعت بالسطور على حسب ما انتي عايزة تزودي عن كده طبعا ده بيرجع لك. انا كده وصلت لنهاية السطر اللي هو سطر البداية والنهاية. انا طبعا شلت الماركر بس عارفة البداية فين والنهاية فين. بعد كده هنشتغل غرزة منزلقة. انا كده بقفل السطر غرزة منزلقة. زي ما قلتلك لو عايزة تطولي عن كده طبعا ده بيرجعلك. ممكن تشتغلي منزلقة بنفس الإبرة أو إبرة أصغر لو انت عايزة تقفلي الجوانتي من فوق قفلة محكمة. لنهاية السطر. أنا كده خلصت السطر وهسحب الخيط من آخر غرزة وأجيب إبرة التنظيف وهاجي هنا في غرزة المنزلقة لبداية السطر وانزل بالطريقة دي كده واجي في آخر غرزة وادخل في قلبها من جواها بالطريقة دي جوه الغرزة نفسها. واسحب الخيط بالطريقة دي وانضف الخيوط من الداخل. هاجي هنا في الصباع وادخل واسحب الخيط وارتفع سلسلة واشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر واشتغل غرزة حشو وعندي هنا السلسلة اللي احنا اشتغلناها برضو هنشتغل فيها غرزة حشو اللي هي مشتركة بين الكف والصباع الكبير. واجي هنا في اول غرزة حشو واشتغل برضو غرزة حشو فوق كل غرزة. انا كده وصلت للمقاس المناسب. اشتغلت حوالي 3 ادوار. بعد كده هشتغل سطر منزلقة زي السطر اللي احنا اشتغلناه في نهاية الشغل. وبكده الفيديو بيكون خلص معانا واتمنى يكون الفيديو عجبكم واي استفسار نكتبه في التعليقات وانا ان شاء الله هرد عليكم. ولأول مرة تشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الاحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد. اشوفكم على خير. مع السلامة.